Alors bonjour tout le monde. اليوم غادي نشوفوا les suites. Alors غادي نشوفوا دابا les définitions et وغادي نشوفوا les exemples aussi. Alors une suite. نقرا عليكم في الاول les définitions après نشرح. Une suite est une application U allant de N à R. Alors هادو les ensembles. هادو les entiers naturels ou هادو partie ديال réel. Alors, les suites بحالهم بحال les fonctions. D'accord? Pour, là, ce sont des fonctions en fait. Pour n, petit n, appartenant à grand n, on note u de n par un. Alors, head u de n, il y a un. Et on l'appelle terme de la suite. Alors, هنايا كنا خدينا هذه هي l'application ديالنا. Voilà. N ديال les entiers naturels vers les réels. هنايا العدد اللي بغينا نحسبو ليه الصورة ديالو بحال هكا UN U de N. الوغ هاد N هذا راه كينتمي ل N. داكوغ هاد N صغيرة اللي شفنا هنا هاو appartenant à N. داكوغ وهنايا غادي يعطيني U de N. داكوغ وهاد U de N كينتمي ل R. alors ممكن انني نحسب U0 بالك U0 كينتمي ل N. داكوغ نقدر نحسب U1 U2 U3 U4 يعني هاد N هذا il va changer. voilà U0 U1 U2 U3 حتى اللي بغيتو. داكوغ mais on ne peut pas calculer U ديال moins 1 لحقاش moins 1 ما كينتميش ل N. ما نقدروش نكالكوليو U de 1 sur 3 لحقاش هاد 1 sur 3 n'appartenant pas ل N. ميمكنش لينا نكالكوليو U de racine de 2 لحقاش racine de 2 ما كينتميش ل grand N. داكوغ الوغ هاد لي N هادو اللي كيتبدلو هنا 0 1 داكوغ هو N هو هذا. الوغ U0 راه قلنا هنايا on note U de N par UN. الوغ هاد U0 راه في الاصل راه هي U de 0 بحال كيف ما كنا كنشوفو في لي فونكسيون F de 0 ولكن ما كنكتبوش بحال هكذا كنديرو U وكنديرو هاد العدد هذا اللي بغينا نحسبو ليه الصوره كنديرو كوم انديس لتحت. داكوغ alors on récapitule. عندي la suite c'est une application U de N grand N vers R. داكوغ عندي هادوك الاعداد اللي بغينا نحسبو لهم حنا الصوره U0 U1 U2 U3 U100 U1000 هادوك الاعداد كينتميو ل N كبيره. داكوغ الاعداد الصحيحه الطبيعيه. كيف ما قلنا ما يمكنش لينا نحسبو U de moins 1 parce que moins 1 ما كينتميش ل grand N كيف ما هادو. مي مثلا هاد U0 ممكن تعطيني ملي نحسبها نلقاها moins 1. علاش؟ لحقاش الخارج اللي غيخرج ليا كينتمي ل R. هاد U de N كتنتمي ل R. vous voyez هاد U1 ممكن تعطيني racine de 2. داكوغ الوغ لحقاش الخارج يقدر يكون R. الوغ العدد اللي بغينا نحسبو ليه الصوره ديالو بلا سويت يقدر يكون غير من الغران ان والخارج غران R. داكوغ الوغ فويون هاد ليكزامبل هذا. الوغ عندي moins 1 puissance n moins 1 puissance n عندي واحد لا كونديسيون n supérieur ou égal à 0. الوغ هذا هو لو تيرم ديالي. داكوغ هذه هي لا سويت UN وهاد n هذا عنده واحد لا كونديسيون n supérieur ou égal à 0. الوغ خاصنا ضروري نردو البال لهاد الكونديسيون. parfois يديروا n supérieur à 0 بلا هاد تساوي.
الوغ يعني يكون اكبر قطعا، يعني الزيرو كاع ما داخل، يعني الان هاد البوتي ان il appartient à n étoile. ممكن ان تكون لا كونديسيون ان supérieure à 3، يعني ما يكون لا الزيرو داخل ولا الواحد ولا الجوج. الوغ على حسب لا كونديسيون غنخدمو التمرين ديالنا اولا غادي نحسبو. داكوغ. الوغ هنايا عندي موان 1 بويسونس ان. الوغ غادي نبداو شنو عندي هنايا؟ نبداو بزيرو ان بويس ان هنا عندي تساوي صفر، نبداو بالصفر حتى لانفيني. داكوغ. الوغ عندي موان 1 بويسونس زيرو، اي حاجه بويسونس زيرو كتعطيني ان. هذه في الدرس ديال الاس والاساس اكسيتيرا. الوغ فوالا العدد اللي عندي اللي من الموالي من زيرو الوغ سي ان. موان 1 بويسونس ان، الوغ اي حاجه بويسونس ان هي نفسها، الوغ سي موان 1. شنو اللي تابع؟ 2. الوغ موان 1 بويسونس 2 ملي كيكون العدد سالب وكيكون الاس عدد زوجي الوغ كيمشي الناقص، الوغ سي ان 1. داكوغ. الوغ اي عدد عندي مثلا ا، داكوغ، الا كان هاد الان زوجي كيعطينا ا. داكوغ. الا كان فردي كيعطينا موان ا. داكوغ. الوغ هذا غير تذكير. الوغ 3 الموالي 3 موان 1 بويسونس 3 الوغ 3 فردي الوغ موان ا الوغ موان 1. الوغ بيان سور ما نحسبوش كلشي. شنو كتشوفوا؟ ان عندي هنايا كتبقى تراوح ما بين ان موان 1 ان موان 1 ان موان 1 على حساب لا باريتي ديال لانديس ديالنا ان. الا كان ان فردي الوغ كتعطينا موان 1، اذا كان زوجي كتعطينا ان. داكوغ. الوغ فوالا عندي هنايا غاسين دو ان، هذا هو لو تيرم ديالنا يو ان. داكوغ. عندي يو ان عنده كونديسيون انه سوبيريور او ايكال زيرو. داكوغ. عندي نبداو بزيرو. الوغ ان هذا هو اللي غيتبدل، كنمشي نعوض ديريكت لا سويت بي. الوغ زيرو غاسين دو زيرو سي زيرو. 1 racine de 1 c'est 1. 2 racine de 2 هي racine de 2. Voilà, racine de 3. Racine de 4 c'est 2 وهي غادا. نساليو بآخر مثال. الوغ هنا علاش درنا اف؟ الوغ لا سويت دو فيبوناتشي عندي اف دو ان. الوغ ان لا كونديسيون ان سوبيريور او ايكال ا زيرو، نردو البال لا كونديسيون. الوغ هاد السويت دو فيبوناتشي الوغ كيعطيوني الحد الاول والحد الثاني. داكوغ. فوالا الحد الاول والحد الثاني. الا بغيت نحسب الحد الثالث الوغ كنحسبو هادوك الجوج الوغ الجوج اللي سابقينو. داكوغ. الوغ فوزالي فواغ مثلا عندي انايا اف دو 2 غادي نحسب اف دو 1 بلس اف دو 0. الا بغيت نحسب مثلا اف دو 4 f de 4 ce n'est que f de 3 plus f de 2. داكوغ. الوغ اي حد بغيت نحسبو كنحسب الجوج، كنجمع الجوج اللي قبل منهم. داكوغ. فوالا. الوغ دابا عندي باش نصيب لا سويت ديالي. الوغ شنو عندي؟ شحال اف دو 0؟ اول حد هو 1. فوالا اف دو 0 1. اف دو 1 سي 1. اف دو 2 الوغ اف دو 2 غنحصل على هاد العلاقه. الوغ غنشد هنايا باش نحصل على اف دو 2 خاصني نعوض هاد ان بزيرو. الوغ فوالا 0 باش تولي ليا اف دو 2 هنا غتولي ليا هي اف دو 1 بلس اف دو 0. داكوغ. هاهي اف دو 2 هي اف دو 1 بلس اف دو 0، جمعت الجوج اللي قبل منها. الوغ فوالا اف دو 0 1 بلس 1 سي 2. اف دو 3 الوغ هنا بلا ما نبقاو نرجعو للقاعده. الوغ اف دو 3 هي 2 زائد 1 3. الا بغيت هاد الحد خاصني نجمع الجوج اللي قبل منهم.
Voilà, f de 4 هي 5. f de 5 c'est 8. f de 6 c'est 13, etc. D'accord?